بسم الله، السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جبت لكم كروكيت تاع الشيفلور. ما يكونوا وليداتكم ما ياكلوش الشيفلور، هذا الوصفه اكيد غادي تعجبهم بزاف بزاف. نبداو على بركه الله. عندي لهنا زوج ريزان تاع الشيفلور، راني مغليتهم ومصفيتهم وقطرتهم مليح من الماء يكونوا ناشفين. راني نرفس فيهم، نرفسوهم مليح باش يكونوا رطب عنا. نروحو دروك. عندي لهنا الزر تاع الدجاج، نص الزر تاع الدجاج طحنته مليح، ودرت لهنا حبيبه تاع البصل تكون صغيره. نديرو لهنا المعدنوس مقطع رقيق ولا شابليغ، درنا لهنا واحد جوج مغارف ولا ثلاثه تاع لا شابليغ. نديرو لهنا البيض والتوابل. عندي لهنا الملح ما نكتروش خاطر راني مغلياتو بالملح. فلفل كحل نص مغرفه صغيره وسكنجبير، ولا هنا التوابل تاع الشاورما تاع الدجاج. نخلطو مليح الخليط تاعنا. نخلطوهم مليح. عندي لهنا الفرينه اللي موجده، فرينه في طبسي ولا شابليغ والبيض، تعرفوها كامل هاتي. نرمضوا لهنا الكويرات تاعنا في الفرينه، ونزيدوهم في البيض ونزيدوهم في لا شابليغ. قلت لك هاد الوصفه تجي بزاف بنينه، كاع وليداتكم ما يكونوش ياكلوا الشيفلور، تبدلوا شويه في ال في التحضير تاعها. وهذه تاع السخانه، هذه بنادم نحوسوا على حاجه بارده وحاجه خفيفه. شتي واحد ما يطيقش ياكل حاجه حاميه، ولا هذه خفيفه وبارده، ميم وليداتكم يدوها البحر ولا نجي ما شاء الله. نكملوا لهنا الكويرات تاعنا، وراني دايره الزيت تحمى المقله تاعي فوق الغاز باش نقلوا الكويرات تاعنا. واحد يبدل خطره ويبدل الوصفات. مام الشيفلور هذا ما يبانش شيفلور، يبان حاجه واحده اخرى، عندها بنه بزاف بنينه هذه، ما يبانش كاع هذا الشيفلور. مام تخدعوا وليداتكم. كاين بزاف اللي ما يبغيش الشيفلور. حنايا رانا نقلو فيهم. قلبوهم على الجهات، ما تقبولهمش الغاز، غير حاجه قليله. هذه ما نديروها لا هو بالحق راه فيه الدجاج وكاع، حنا نديروها بلا صوص. في سوبيره درت لهنا شويه تاع الزيت، ودرت حبيبه تاع بصل صغيره، وزدت لها سنينه تاع الثوم. نقلو هذا البصل مع الثوم، نقلوه مليح. وراني طحنا الطوماطيش، مسكرتها الطوماطيش تاع الحب باش تجي بنينه بزاف تاع الحب. لهنا درت لهنا نص مغرفه تاع الملح، وزدت التوابل اللي درتها في الشيفلور الداخل، راني ندير فيها لهنا في لاصوص. درت الملح، الفلفل، سكنجبير، ودرت لهنا تاع التوابل قلت لك تاع الدجاج. نديروا لهنا حبيبه تاع الطوماطيش تكون حمراء وتكون طايبه مليح، نسكرفجوها ونديروها طيب.
وما تاخدش الوقت بزاف. هذه شويه تاع الكمون درته. هاكا ميم في العشاء ولا في الفطور ديريها حاجه قليله وخفيفه وتجي بزاف بنينه. نص مغرفه تاع طوماطيش تاع القابسه، وندير جغيمه تاع الماء ونخليها طيب. ها هي الطبق تاعنا راه وجد. درنا جا ناشف بالحق وجا مليح. درنا لهنا هذيك الكويره تاع الشيفلور، ودرت لاصوص من الفوق وشويه تاع الفرمات زينوهم، شويه تاع المعدنوس. ايا وان شاء الله تاكلوهم بالصحه والستر. ان شاء الله تعجبكم هذه الوصفه وتجربوهم وديروهم لوليداتكم. هذا الصيف بنادم تاع البحر تبغوا ديروا تروحوا للبحر ولا بنادم نحوسوا على حاجه خفيفه وحاجه سهله باش بالخف نكملوا، ولينا ما نطيقوش نقعدوا في الكوزينه والحمان وكاع. ايا ان شاء الله تفرحوا وليداتكم. وما تنساونيش بالايجام. ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد واحد اخر ان شاء الله. والسلام عليكم.